السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة اختكم في قناة صحتي في جمالي وجمالي في صحتي. مرحبا بالناس جداد، مرحبا بالناس القدام، مرحبا بالجميع. كنرحب بجميع الاخوات والاخوان والامهات يلا انضموا للقناة وكنقول لكم مرحبا بكم. la vidéo ديال هذا النهار شي حاجة ما معودينش عليها، فيها اللي كنحط لكم فيها انايا اول تجربه عندي مع le site اكيرا. Le site هذا صراحة البنات زوين بزاف. غنخلي لكم العنوان ديالو وال numéro التليفون ديالو في صندوق الوصف. Vraiment علاش انا شاركت معكم هاد التجربة هادي، عجبتني بزاف من ناحية livraison، من ناحية التعامل، من ناحية ديال جميع شي حوايج اللي زوين بزاف. وتا le pack شنو عندهم فيه زوين بزاف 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 بزاف. منو هاد النظيره الميكاب البنات vraiment زوين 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 زوين، والله الا زوين. Les articles اللي فيه غزالين. اول article هو هذا ديال هدى بيوتي. هادو les pinceaux زوينين. ها نتوما جربت هذه البنات انا يدي الكبيرة بها صوت هذا النهار، زوينة فنه صراحة، زوين زوين هادشي زوين زوين زوين. فيه هاد ال crayon هذا في le noir، فيه هذا ايلاينر هذا رقيق حتى هو فن البنات. ها نتوما فيه هذا الريسيل هذا زوين منو صوبت البنات، زوين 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 رقيق جاي غزال البنات وكيطلع volume غزال. راجل خصك كضحك عليا في اخباركم. وفيه هاد ال fond de teint هذا اللي غزال bronzé فن كيحمق غزال. انا البنات عجبني شي حاجة bronzé زوينة. هذا bronzé زوين ديال هدى بيوتي، لا هذا ديال مايبيلين. عندهم les produits vraiment qualité غزالين هادي. وفيهم هاد غوجايف ديال كيكو، déjà كان عندي بحالو زوين بزاف، انا déjà جربتهم. في هاد la base هادي جربتها حتى هي البنات. في هاد l'éponge هاد l'éponge غزاله حتى هي زوينة. وفيها هاد البودغ هذا ديال le corps كامل زوين البنات، هذا جربته فن. هذا déjà انا كان عندي قبل منه. وفيه ايلاينر ديال جوج وبلا بال pinceau ديالهم. فيه هذا ف le noir ديال هدى بيوتي، وفيه هذا le marron ديال هدى بيوتي حتى هما زوينين. انا صراحة يعجبني وباقا ما تنتحكمش فيه، كيعجبني هكا ندير. وفيه هاد اللعبة هادي كتكون حتى هي ديال كيكو. فيها 1 2 3 4 5 6 6 articles. فيها ال miroir وفيها هاد ال fard à joues، هاد déjà جربتهم زوينين البنات. فيه ديال تحديد الوجه حتى هو غزالين. فيها ديال تحديد الوجه je pense هذا حتى هو. وفيه هاد ال fond de teint les poudres غزال. فيه هادي éponge وهذا هو ال pinceau ديالها. شنو نسيت البنات؟ وطابلو وريتو لكم. فيه هاد الطابلو هذا je pense واقيلا وريتو لكم ما قلتش بال éponge بهادي بال pince ديالها. هذا زوين بزاف، فيه paillettes وفيه ال mat، فيهم بجوج. Je pense سالينا ما فيهاش بزاف، mais لا فيها حاجة وحده ما وريتها لكمش. هاد les faux cheveux واش كيقولوا لهم ديال الماي حتى هما ديال هدى بيوتي. انا صراحة ما عمري جربتهم، mais ان شاء الله نجربهم ونرد عليكم، ولكن زوينين. Le pack فيه les articles زوينين ودغيا كيوصلكم livraison زوين، ما فيهاش معاملة زوينة. بالنسبة le site سميتو لا ما خفت نكذب اكيرا، صاحبني القيده هنايا اكيرا.com. Livraison ديالهم زوين بزاف بزاف، كيوصلك حتى للدار ديالك، كيدق عليك، كيعطيك ال pack ديالك. جينا la fin ديال la vidéo، كنتمنى من الله ينال اعجابكم. ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، ب les commentaires ديالكم، وإلا بغيتو دوزو ال pack ما عليكم الا تكليكيو على le site يوصلكم ال pack ديالكم حتى للدار ديالكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله، ما تزابيوش.